عراق. وإن سألوني عنك يوما سأقول لهم: هذا الذي ارتكب إثم الحنين بدمي، عسل مشهى بفم حروفي. هذا الذي كان الغرزة الأولى بثوب الخليقة، يشهق الظمأ وهو يلتحف الماء. الابن الشرعي للموت يلملم أبناءه بكفوف العناء. كأسه مترعة بالشموخ، وإن رقص إخوته على مواويل أنينه. حاتمي العطاء، حيدرة النبلاء، فلسفة الشعراء. هذا الذي ترك أصابعه بالمنافي لتنير ظلمة الغرباء. مفقود العناوين، عنقه تحت السكين، جرح يرفض العقاقير. هذا الذي اسمه بفراغي دهشة من الأعاجيب. هذا الذي تنبأ لي بعشقه كل المنجمين والعرافين. لغة هو يخرج من بين جفني. هذا الذي يعاقبني الدهر فيه كلما نظرت إليه. هو أهلي وأصحابي وحواسي الخمس، اختلطت روحي بروحه، وطيفه يعبث بصباحاتي كأنه نيسان. عشقه جحافل جيوش تشهر سيوفها بصدر اغترابي. هذا الذي يتأرجح ما بين حرب وخراب. هذا الذي أحببته لملايين المرات، وهديته ميثاق النبوءات. هذا الذي أرسمه ابتسامة على خرائط الشرق الأوسط. وطن لا يشبه الأوطان، فسبحانك يا عراق. الشاعرة ميثاق كريم الركابي.